دابا البنات غادي ندوزو نصايبو الكريمة ديالي ان شاء الله اللي غادي نديرو في الوسط ديال الكيك ديالي. اول حاجة غادي ندير نص ديال الحليب، غادي ندير 3 المعالق ديال السنيده، حلاوة على حسب الذوق ديالكم نتوما. انا غادي ندير 3 المعالق، غادي ندير واحد sachet ديال ال vanille، غادي ندير واحد flan vanille. تقدروا تعزلوا اي نكهة بغيتو، انا كيعجبني هكا vanille حتى مال الدار كيبغيو داكشي علاش بغيت ندير vanille. من بعد غادي ندير 2 معالق عامرين هذه ال crème chantilly، الا ما عندكمش تقدروا تستغناو عليها وتكتفيو غير بمايزينا. انا درت 2 معالق ديال crème chantilly ومعلقة ما عامراش ديال مايزينا لانني درت كريمة. غنحرك هادشي مزيان باش ما ينبطش ليا حتى في البطاطا كما كيتحط. صافي غادي نحطو فوق البوطه مع التحريك، ما نحبسش وانا كنحرك حتى تعقد ليا الكريمة ديالي بما تكون الكيك ديالي وجدت ان شاء الله. دابا البنات غادي نخوي الكريمة ديالي من بعد ما وجدات، نخليوها حتى كتختار. كنظن بركة حيت ال moule ديالي ما كبيرش، كنظن يلا غتجي هي هذيك بركة. صافي بالنسبة للشكل النهائي ديالها تقدروا تذوقوها باش ما بغيتو. انا غادي ندير لها شوية ديال الشوكولاط vermicelle من الجناب ونوريكم ان شاء الله الشكل ديالها كي كيجي. شوفوا راه كتجي بحال شكل شي شميشه وريضه هكذا، كتجي بحال نوار الشمس. الشكل ديالها زوين، الريحة ديالها زوينة، مذاق الكوك كلشي عاطي فيها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وترافقكم ان شاء الله. البنات ها هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالي، راه باقي ما بردش، نتوما حتى غنخشي ان شاء الله في الثلاجة برد، راه باقي كيتحرك. انا زوقت باللي عندي، درت ال vermicelle في الجناب، الشوكولاط حاولت نخططو شي شوية مع هذيك الكريمة ديال ال vanille، كتجي غزاله مذاق ال vanille وال banane وداك الكوك كيجيو بنانين. نتمنى الكيك ديالي تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ما تنساوناش من ال like وفعلوا الجرس ان شاء الله باش نبقى كل مرة نحط لكم حويجات جداد ان شاء الله. من تبرد غادي نقسمها معكم بالصحة والراحة، والسلام عليكم في وصفه واحدة اخرى ان شاء الله.